حياكم الله، اهلا وسهلا على الجناب الحبيب. زايد اشرفي اهلا وسهلا. مفيش منبر مفيش منبر توصلوا بعدك يا
ماجورين ولا مزيان لا صابر ما هو يجي قدام وين؟ الناظري اه هات الصور هاي خلينا نصور لا انصار واحدة موجود حتى كثير مو هي بس ياسمين لا ياسمين حياكم الله اهلا وسهلا على الجناب زايد اشرفي اهلا وسهلا
ما طلعت التلفزيون؟ محمد؟ محمد؟ ما طلعت التلفزيون؟ خلي شعرها حتى لا سيارة هذا. هاي اليوم ما ضيعت وين؟ ماشي تفضل له هيك قاعد الله يبارك سهلة.
هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم بارد هلا بيك هلا بعد روحي اشرب طبيعي جايه اشرب طبيعي جايه ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا بالهاية طبيعي طبيعي سكتة والله سكتة مشيني ما حكيت طبيعي زايد وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زايد نبيل يلا اخوي شلونك زايد ثاني جبنا نبيل هلا بالنسبه للبقره وين احمد؟
خلي شعر حتى لا سيارة كذا. هاي اليوم ما بعد وين؟ ماشي. يلا لو هيك قاعد. الله يبارك.
ما طلعنا على السلام على تروح 100 جنيه تروح